السلام عليكم ومرحبا بكم معايا في فيديو جديد وفي جولة في مرجان. اليوم لقيت لكم واحد العروض، واحد الهميزات ما نقولكش عليهم. فإلا كتبعيني كنتمنى انكم تخليو لي واحد التعليق زوين بحالكم وواحد like واشتراك باش هكا يبقى يوصلكم كل جديد. عرفتوا اليوم البنات مشينا للمرجان، ما نقولش لكم التخفيضات اللي لقيتهم، انا كنوريكم حاجة بحاجة. كما كتشوفوا هاد ال bonbonnière زوينة دايرة ب 15 درهم، وتا هادو عرفتوا راه فنينه البنات، هادو راه الزاج ديالهم الغليظ واعر. وشوفوا هادو تا هما كيحمقوا، عرفتوا راه ما نقولش لكم زعما. شريت واحد الطويصات وشحال من حاجة كيحمقوا راه خديت منهم. شوفوا هادو ما فنين دايرين 22 درهم فاصلة 90، عرفتوا راه فنين. وهادو الصغيورين ديالهم دايرين 12، عرفتوا راه ما نقولش لكم جابوا شي حويجات اللي vraiment تيحمقوا. انا بعدا عجبوني خصوصا هاد اللعيبات اللي داروا فنين. المهم شوفوا معايا هنايا، انا غادي نصور لكم كل شيء وحاجه بحاجة بالثمن ديالها. صورت لكم اللي فيه العروض وحتى اللي ما فيهمش العروض. حتى هاد الكويسات هادوما راهم فنين والزاج ديالهم double وغليظ، ماشي هادوك دغيا اللي كيتهرسوا، حيت كاينين الاخرين اللي كديروا فيهم هكايا سخونيه دغيا كيتهرسوا. وشوفوا كاينه هاد القريعات هادو، عاود هادو ثلاثة كيجيو فنين، تحطوهم هكايا بريستيج كيجيو رائعين. كانوا بما كثر وردوهم ب 119. وهنايا القريعات ديال الماء ولا ديال العصير وكل وشنو تيدير فيهم دايرين 13 درهم. كما قلت لكم عرفتوا راه كانوا دايرين حويجات واعرين. انا جاياكم. المهم هادو ما كانوش فيهم برومو، هادو كويسات عاديين صراحة فنين. كنت خديت حتى من هادوما كيصدقوا صراحة ما كيتهرسوش. انا كيعجبني الكاس اللي كيكون ثقيل والزاج ديالو مضوبل باش هكا ما كيتهرش. المهم هنا كما شفتوا معايا البنات، هنايا الجهة ديال الكويسات، ونجيوكم الجهة ديال المنظمات اللي حمقوني وما يمكنش البرومو اللي داروا فيهم شحال واعر، عرفتوا راه ما يمكنش. المهم هنا كما كتشوفوا معايا هاد الكاس ديال العصير حتى هو حمقني حمقني حمقني، عرفتوا بين كريستالي واعر. هنايا الطبيصلات كما كتشوفوا 25 درهم وراه كبارين صراحة، ماشي صغارين، عرفتوا راه كبيرين. نتوما كما كتشوفوا ديال ال salade ولا تحطوا فيهم هكايا اللي بغيتو في الطبيله، فنين فيهم انواع واشكال. هادوك دايرين 24 درهم. نجيكم لهاد المنظمات اللي داروا فيهم promotion واعرة، هادو ما خديت منهم بزاف لانهم واعرين، حطيت فيهم كاع داكشي اللي كنحتاج. شوف شحال كانوا، راه كانوا تقريبا هادو كانوا 23 درهم ولاو ب 17 درهم، والكبارين ديال هاد النوع كانوا ب 45 درهم وردوهم ب 26 ب 25 درهم. هانتوما كما كتشوفوا هنايا ها هي الكبيرة ديالهم، كاينين فيهم الانواع الذهبي وال gris، عرفتوا راه فنين فنين والزاج ديالهم غليظ. نتوما كما تشوفوا هادو حتى هما فنين، عرفتوا راه طيروهم الناس. الليلة باقي عندكم شي زار راه تقدروا تلقاو شي حاجات وشي حاجات راه تيمشيو. شوفوا هادو تاع السكر حتى هما 7 دراهم، يعني جابوا شي حويجات اللي فنين. هاد القريعات فنين حتى هما، هادو راه داك النوع الزاج الغليظ ماشي داك الرقيق. ها هي جبتها لكم من الفوق، هادي دايرة تقريبا 80 درهم. بحال دابا الحاجة كتاخذوا كل مرة حاجة تيبقى لكم هكايا وتبقى لكم حتى الحاجة زوينة. شوفوا هادو ما فنين فين ديروا confiture، ما يبقاوش هكا في قريعاتهم كيجيو انيقين. شوفوا هنا هاد الطبيصلات واعرين، عرفتوا هاد الطبسيل راه كبير، راه يهز لكم شي 3 ديال الدجاجات تقريبا. صافي كاينين هادو صراحة ما عجبونيش، بان لي تصداو دغيا واخا باقي ما مستعملينش. انا اللي كاين تنشاركها معكم. هنايا جينا للشميعات، صافي هنايا جيت غير لهادو ديال بيت النعاس ديال الدراري الصغار هكايا زوينين، تتجي هكا في la chambre ديالهم، عجبوني هادو حتى هما فنين. بدون عروض، هادو ما كانوش دايرين فيهم البرومو. وهاد المرايات حتى هما بزاف اللي كانوا سولوني عليهم فنين. كنت حطيت واحد la vidéo كتبوا لي البنات على وديت المرايات نوريهم لكم، فها هما نتوما كما كتشوفوا بالاثمنه ديالهم. شحال دايرين هنايا هاد الكويسات حتى هما. عرفتوا راه كانوا شحال هادي ما جابوهم من يامات، شحال هادي شي عامين، وهما وفروهم دابا 15 درهم. فنينه البنات، راه قلت لكم هاد المرة داروا عروض زعما واعرة. شوفوا الكويسات هادو، هذا راه كنت خديت منه، خديته ماشي solde، شحال هادي خديته في الحميمر، فيه الصفايه كيصفي لكم داك التخت ديال العصير ولا هذا، داير 20 درهم. زعما صراحة زوين، ال qualité ديال الزاج لا حتى في المنظر ديالو زوين. هنايا البرارد 179، البرارد العاديين. غادي نجيكم ال panier ديال الخبز حتى هي فين كيتحط، زوينة حتى هادي، دايرة 200 درهم ديال الخشب، حتى هي فنيونه كتحط هكايا فيها الخشب. كل ما نظمتي دارك كل ما كتبان زوينة. هنايا ما فهمتش انا، كانوا كاتبين 139 وهنا 79، وقيله ديال هاد البلاطو، ديال البلاطو 79. وهذه ديال المواعن حتى هي فنه، تحطي فيها هكايا الطباصل زليفات تسالي منها تخبيها، فنيونه حتى هذه حمقاتني. ايوا هنايا الصوينيات 100 درهم. هنا راه عرفتو راه كبارين البنات ماشي صغارين. وهنايا البريردات كله الثمن ديالو من الصغير للكبير، كما كتشوفوا. هنايا المقيلات، هادو هما الاثمنه ديالهم. هاد la Macom زوينة، هذه اللي صحية في الاكل، ولكن كنضطروا ناخذو طيفول كتعجبنا صراحة. هاد marque بابيا دايرين ليها promotion زوينة حتى هي، كتاخدي 3 ب159 درهم، فنيونين كما كتشوفوا معايا. كنتمنى تكونوا استفدتوا من la vidéo، وعندك تنساو ليا عافاكم like وباش نزيد هكايا من الدعم ديالكم، حيت بكم مستمرة. كنشكركم بزاف. هنايا كما كتشوفوا هاد les moules هادو ديال الفران راه كيصدقوها البنات، بحال دابا اللي تيتهرس ليها، هادو راه vraiment ديال مرجان صادقين، حيتاش كنت خديت منهم. وهنايا كاينين هاد الكوكوطات حتى هما الاثمنه ديالهم كاملين من الصغير للكبير. هانتوما كما كتشوفوا تاخذوا هكايا فكرة عليهم. صراحة انا كيعجبني هكايا نمشي كل مرة باش تنعرف هكايا الاثمنه ديال كل حاجة. هنايا هاد ال panier ديال الخبز حتى هو حمقني، داير 90 درهم. شوفوا هادو ديال الثلاجة اللي واعرين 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 بزاف، عرفتوا راه تاخذوا منهم اللحم الستيك كلشي دايرين 15 درهم، عرفتوا فنين. وشوفوا هاد الطاسه اللي حمقاتني vraiment، خديت منها جوج صراحة، ردوها ب20 درهم، خديت جوج تقريبا ب41 درهم، عرفتوا فنين. هزوا ليا les pâtes واعرين. وتا هادو زوينين، تا هادو كانوا دايرين فيهم promotion، كاينه اللي فيها 5 وكاينه اللي فيها 4 وكاينه اللي فيها 2. الكبيرة 75 37، والصغيرة دايرة تقريبا وقيلا 40 درهم، 40 درهم ولا 35. شوفوا هاد الفويطات حتى هما فنين، دايرين ال pack ديالهم. هنا ال peignoirات من هبطت المدينة والله الا غلا من هنايا. هنا جاوني صراحة الاثمنه دايرين promotion زوينة والله الا، حيت ملي كتمشي للمحلات كتلقايهم اكثر، كتلقاهم 500 600 على حسب الشكيلات. وهنايا هادوما الرويقات حتى هما ديال البيوتا صراحة زوينين. وهاد الملايات حتى هما فنيونين. وهنايا عجبتني هاد ال poubelle بزاف، دايرة 90 درهم، فيها هكايا كتحل من جوج جهات وهما راه في جهة وحده غير الديكور، فهمتوا؟ انا وريتكم كيفاش. هنايا هما حاشاكم les poubelles زوينين حتى هما. شوفوا عاوتاني هادوما دايرين ليهم شحال 16 درهم تقريبا، فنين. هنايا راه هزيتها تنوريها لماما حيت عجباتني صراحة. وهنايا هادو ديال الحمام فنين، شحال قلبت عليهم وما لقيتهمش، كانوا سالاوهم ودابا يلاه جابوهم. نفس الثمن اللي كانوا دايرين تاع عند بيم، فنين دايرين 100 درهم. شوفوا شحال فيها من pièces، 1 2 3 4، 4 les pièces. وكاينين هادو حتى هما بال poubelle ديالهم دايرين 120 درهم، فنين. عرفتوا راه اللون ديالهم كيحمق كيحمق. كنتمنى يكون عجبكم la vidéo وما يكونش طويل ويكون خفيف على قلوبكم. واللي كيدعمني كنشكرو بزاف. كما كنقول لكم الا كيعجبكم هذا النوع ديال la vidéo خليو ليا في التعاليق ونصور لكم اي حاجة بغيتوها. شوفوا عاوتاني هاد الزريبيات الصغارين دايرين 150 درهم، 150 درهم. عرفتو راه كبيرة البنات، شوفوا غير شحال ملويه وغتبان لكم. tapis ديال les enfants، ديال les bébés، بحال هكا في la chambre ديالهم فنيونه كتجي. وهاد الخضرة هادي كانت ب 600 درهم، صراحة كبيرة وزوينه. بحال دابا اللي عنده هاد العبارات بلا ما يصدع راسو عادي يمشي يصاوبو. فنين هادو ما كيجيو للصالون. ها هما الاثمنه ديالهم، ها نتوما 559، وهادو الغلاضين هما اللي دايرين 700. وهاد الطويصات شحال فنين، فيهم ثلاثة، وهاد الطويصه صغيرة gratuit، شفتوا شحال، وكاملين بالغطايات ديالهم. عرفتوا فنين هادو. المهم خديتهم منهم، وكنكونوا هنا وصلنا لنهاية الفيديو. كنشكركم بزاف وشكرا لكم، الى الفيديو القادم ان شاء الله.